Les amis, bonjour, ça va؟ اش اخباركم؟ كي غادي مع رمضان؟ انا شحال تنحماق على الاجواء ديال رمضان، ما يمكنش شحال كنتسطى عليهم. الجو زوين، الناس تحسوا بقلبهم نقي، les zones زوينين، والله الجوامع عامرين، ça fait plaisir. Alors نزيد نقول لكم bonjour ونبارك لكم العواشر. كنسلم عليكم، ولا عندكم شي شهيوات زوينين بارطاجيوهم معنا، نبارطاجيوهم حتى انا مع الناس. وصافي، هذا ما كان. انا راه عندي السيمانة الاولى ديال رمضان كنكون غابره فيها، ما كنقدرش انا نبقى نبارطاجي les looks من الاول وداك الشيء، parce que شوية كنتغلب. اليوم نبارطاجي لكم ان شاء الله واحد ال look غزال، انا و les enfants ماتشي ماتشي من دار المعلم، خليكم تشوفوه. et نبداو ان شاء الله les looks، حيت انا عندي السيمانة الاولى يلاه كنبقى نشد فيها l'équilibre entre les enfants et la cuisine. et حاجة واحدة اخرى اللي بغيت نقول لكم هي انا نهار الخميس ان شاء الله مرحبا بكم في le bazar، le salon ramadanesque اللي تيكون كل رمضان. دابا 6 ans باش انا كنمشي كل رمضان كنمشي البازار. donc نتلاقاو ان شاء الله نهار الخميس مورا الفطور في l'hôtel اونومو في le bazar. كنقول لكم انستغرام حاضر وبقوه. هاتو des marques. علاش كيعجبني انا نمشي للبازار؟ parce que كنلقى des marques قسما بالله chic chic chic. بعدا ديما تنقول لكم les exposants خطيرين et des marques اللي تنكونوا ما تنعرفوهمش، اللي كنشوفوهم في انستغرام، donc on كنقدروا نشوفوهم. Alors les filles، دابا غادي ندخلكم معايا le magasin كارتيست اللي في المعارف.